مسلسل الحرب والسلم مسلسل تاريخي درامي أنتج سنة 2016 من 6 حلقات بس، مستوحى من رواية الأديب الروسي العظيم ليو تولستوي اللي بتحمل نفس الاسم. بحكي المسلسل قصة مجموعة عائلات من الطبقة النبيلة اللي كانت عايشة بروسيا سنة 1805 لما كان نابليون بونابرت على حدود روسيا بده يفوت يحتل موسكو، وبتخلص أحداث المسلسل سنة 1812. وراح نشوف كيف أثرت هاي ال7 سنوات وهاي الحرب على هاي العائلات وكيف غيرتهم بشكل جذري، لأنه مع الحرب شغلات كثير راح تتغير، التحالفات بتتغير، قناعات بتتغير، صداقات بتتحول، شغلات كثير راح تتغير بال7 سنوات هاي. بزبط احكي انه نابليون بونابرت ما قدر يحتل موسكو، ولا هيك راح اكون حرقت الاحداث؟ المسلسل كأحداث درامية رائع جدا، يعني رومانسية وحب إذا بدكم بتلاقوا، حروب ومعارك وموت كمان إذا بدكم بتلاقوا. الأحداث مقسمة نوعين، في مشاهد السلم وفي مشاهد الحرب. في مشاهد السلم راح نشوف الحياة الاجتماعية، راح نشوف الحفلات الراقصة، راح نشوف اجتماعات الطبقة النبيلة وهم قاعدين بحفلاتهم واجتماعاتهم البرجوازية مشان يحللوا أحداث الحرب من بعيد لبعيد. أما بفصول الحرب راح نشوف الحروب والمعارك والمدافع والخطط وتقهقر الجيوش وهجومها وشغلات كثير عسكرية. يعني مسلسل باختصار عن البشر، عن الأمل، عن الحب، عن الحياة، عن الموت، عن الخيانة، عن الطمع، عن الحرب، عن البحث عن معنى للحياة. I'm in love, my friend. I challenge you! اللي بيميز هذا المسلسل هو تنوع عدد الشخصيات بشكل ذكي وبشكل غني جدا. فمثلا عنا راح نلاقي بيير اللي ورث ثروة ضخمة جدا وكان يحب انه يعمل اشي للحياة للناس الروسيين البسطاء مشان يحسن حياتهم، لكنه كان ضايع، مش عارف من وين يبلش، مش عارف شو يعمل، مش عارف شو محتاجين فعلا الناس هدول مشان يقدر بثروته يخدمهم. وكمان في عنا كمان ناتاشا البنت البسيطة اللي نفسها تحب وتنحب، كل يوم بتحب واحد، ثاني يوم تنساه بتحب غيره. وفي عنا كمان أندريه الوطني اللي كان مستعد يضحي بحياته مشان روسيا. راح تعشقوا شخصيات وراح تحبوا شخصيات وراح تكرهوا شخصيات. كمان الموت حاضر بشكل كبير بأحداث المسلسل، يعني في شخصيات راح تموت فجأة بأحداث غريبة، وبنفس الوقت كمان راح تطلع شخصيات من العدم وراح تلعب دور بطولي كثير كبير. وكمان على فكرة مع انه شخصيات كثير، لكن طريقة ربطها مع بعض وتفاعلها مع بعض وتطور الشخصيات مع أحداث الحرب كثير ذكي وكثير عبقري. المسلسل على فكرة من أعظم المسلسلات التاريخية اللي أنا حضرتها بحياتي، وكمان الحلو فيها إنه قدر يعطي الرواية حقها لما تحولت لعمل تلفزيوني، وهذا إشي قليل جدا ما بنشوفه، لكن بهذا العمل لا فعلا، مع انه مش كل اشي طبعا اعطوه حقه، صعب يعني بضل لسه في عنا البعد النفسي والمونولوج الداخلي، هذا صعب يتحول من الرواية لعمل تلفزيوني، وهذا على فكرة هو احلى اشي كان بالرواية. كمان من ضمن الاحداث رح تتعرفوا على المجتمع الروسي بهديك الفترة، على بيوتهم، على حياتهم، على علاقاتهم الاجتماعية، على تدينهم، على طريقة اكلهم، ديكورهم، ديكورات بيوتهم، ازيائهم، حفلاتهم الراقصة، تفاصيل كثير حلوة كانت ما بنعرفها لأنه إحنا متعودين على المجتمع الأمريكي بأغلب الأفلام والأعمال اللي بنحضرها، لكن إنه نتعرف على المجتمع الروسي فهذا إشي كثير جديد. إذا حضرتوا المسلسل اللي من 6 حلقات وعجبكم فروحوا اقرأوا الرواية لأنها كثير زخمة ولسه كثير فيها أحداث وشغلات ما انعملت بالعمل التلفزيوني. الرواية كثير كبيرة، أكثر من 1500 صفحة، فإذا عجبكم المسلسل كثير رح تستمتعوا بالرواية. أنا شخصيا لما قرأت الرواية كثير استمتعت فيها وطورت فيها شوي، من كثر الشخصيات ومن كثر ترابطها مع بعض وصعوبة أسمائها، يعني في بعضهم له اسمين وبعضهم له غير اسمه، له دلعه، وأسماء العائلات كثير صعبة وبعضهم أسمائهم مثل بعض. وكمان غير هيك
ترابط الشخصيات مع بعض كثير، يعني هذا ابن عم هذا، وهذا جوز خالة هاي، وهاي بنت عمة هاي، وهذا جار هذا. وكمان غير هيك بالفصول تاعت الحرب، القادة والجيوش وكل كتيبة مين قائدها ومين الضابط مين المسؤول عنها، كثير أسماء وكثير رتب عسكرية. فأنا لما ضعت اضطريت إني أعمل شجرة عيلة لكل الشخصيات الموجودة بالرواية، وحطيت خطوط انه هذا بنزوج هاي، وهذا احب هاي، وهذا صديق هذا. وكمان حتى بالجيش عملت اسمائهم ورتبهم العسكرية وقادتهم، كل واحد موجود على اي جبهة، مشان بس اقدر الحق على الاحداث وعلى عدد الشخصيات الكثير كبير. المهم المسلسل كثير حلو ومختصر للرواية، مختصر كثير حلو وكثير ممتع، احضروه. وإذا خلصتوا المسلسل وحبيتوا أنه تستمتعوا أكثر بهذا العمل، فاقرأوا الرواية واستمتعوا فيهم جميعهم. وما تنسوا تشتركوا بالقناة. كان معكم أيمن العقرباوي، استمتعوا بحياتكم. سلام.